سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ واليوم درت دجاج مشرمل. دجاج مشرمل غادي نديرو في الفران. ايوا شرملتو، درت ليه العطريه كلها، الثومه، قزبر، المعدنوس، الزعفران، الابزار، الملحه، شوية فلفله حمراء، ايوا وشوية الحامض. خلطتو صافي، درت ليه العطريه كلها وغادي نخلطو دابا. ها هو دابا شرملتو، درت ليه كلشي. ايوا صافي، غادي نديرو في هاد سميتو هنايا، غادي نفرش ليه بصله ومطيشه وفلفله، فلفله المطيشه غادي نديرها من الفوق. غادي نفرش البصله هي التحتانيه، بطاطا حتى هي. ايوا هو مشرمل، ها هو دابا رقدتو تقريبا واحد نص ساعه، خليته مرقد، وعاد فرشت ليه بصله، البصله هي الاولى، بعد درت البطاطا دواور مقطعه، ما غليظة ما رقيقه، وعاد درت الدجاج، ها هو استفت الدجاج. من بعد غادي ندير ليه هذا مطيشه وفلفله، ها هو الشكل ديالو. بعد غادي ندخلو الفران، ها هو خرجتو من الفران، تحمرت الفلفله ومطيشه شوية ولكن معليش زوين. هنا عندي واحد الطويجين بطاطا، هي ربي الجلبانه والقوق والحامض مصير والزيتون. ايوا هنا عندي شليضات، دايرة الزعلوك، دايرة الخبيزه، دايرة الفول مشرمل، دايرة هذا الفرماج مع مطيشه. اما كلشي موجد تبارك الله ما شاء الله. هنا الموزاريلا مع مطيشه والحبق كتجي زوينة ب la sauce ديالها. هذه شلاضه مخلطه ب les choux والزبيب وكروفيت. وهني عندي كسكسو، هني عندي الكسكسو، كسكسو ديال الجمعة، ديال الجمعة. ايوا هادشي اللي كاين.